طيب علشان نركب السوستة السحرية يا بنات في السواريه وفي الشغل اللي احنا عملناه ده، واضح الفيديو اللي فات وريتكم الكوب بيركب ازاي. تمام، هوريكم ازاي مع الاقمشة دي تركيب الايه السوستة. اولا احنا عاملين هنا 3 طبقات اهو، ده اهو الوش، اهو الوش ده تحتيه طبقتين بطانة، ماشي، طبقة تحت ده بالظبط وطبقة ايه في الخلف. تمام، طب احنا هنعمل ايه في الطبقتين دول؟ هنركب السوستة ازاي؟ اول حاجة هنعملها هناخد اول طبقتين اللي هو الجزء اللي فوق واللي تحتيه، وده نرفعه من اللي هو في الظهر ده نرفعه كده قدامنا اهو، رفعت اللي تحت خالص ودي اللي تحتيها اهي. بعمل ايه اول حاجة بعملها كده؟ اول حاجة بعملها ان انا بثبت، بسم الله، بثبت كده تحت على المكنه، بفتح العيار لخمسه، الغرزه على خمسه على اوسع حاجه، واجي كده ايه من الطرف واقوم مثبته معايا بس عشان اعرف اشتغل. تمام، دي اول حاجه ايه انا هعملها. بسم الله، انا بثبت على الطرف خالص اهو، ماشي. ونعمل الجزء التاني برضو اهو 3 طبقات اهو، عشان اللي ما خدش باله اهو الوش اهو، وتحتيه طبقة اهي وتحتيه طبقة تانية. انا باخد اول طبقتين بمسك دوت ودوت، وده برفعه كده بركنه ورا كده، وباجي بقى ايه بثبت دي. اهم حاجه بشوف كل حاجه ايه يعني الخطوط البنس مع بعضها ولا لا، عشان قبل ما ايه اعمل اي حاجه تكون مرتبه حالي. وابدا ان انا ايه امشي كده بخط مستقيم، اثبت بس الايه القماش مع بعضه قبل ما اركب السوستة. خلاص انا ثبتت عندي خلاص الايه الجزئين اهو. اول حاجه بعملها كده بعد الظهر قدامي اهو، معلش هي فيها لفه شويه عشان بس الكب هو اللي عامل خايله، لما هي سهله ان شاء الله. بتقفله كده ايه الظهر اهو، وبتظبطوا كده السوستة. السوستة الوش ده هو اللي بيبقى فوق، الوش ده هو اللي بيبقى فوق اهو. طيب اول حاجة هنعملها هركب بس الدواسة بتاعت السوستة السحرية. ادي السوستة هي عندي خلاص بعد ما ركبت الدواسة، المفروض ان هي وشها كده، فانا هعمل ايه بفتحها كده وببدا اخد الطرف ده واقلبه كده هنا، اقلبه كده واشوف انا عامله الفرد فين عشان ابدا السوسته. وبرده هرفع الجزء اللي ورا ده وهشتغل على اللي انا ايه ثبتته. بتشوفي انت واخده مسافه قد ايه وتبداي ايه، بتبداي من عندها بتطلعي الطرف دوت في الجزء دوت اللي احنا سايبينه من فوق ده،
وتبداي انك انت ايه تبداي تخيطي. في حاجه مهمه جدا وانت بتعملي السوسته السحريه، لو انت بتتلخبطي فيها افتحي الغرزه على اعلى حاجه اللي هي 5، علشان لو انت حصل غلط معاكي ولا حاجه تقدري تفكيها بسهوله معاكي. انما لو انت الغرزه معموله على 3 او 2.5 او اقل من كده، بصعوبه في الشغل السوارده ممكن يتنسل منك. فانت افتحي الغرزه وبعد كده عادي عليها تاني، مش هيجرى حاجه لما تظبطيها خالص. بعمل برضو التانية زيها بعد كده تاني كوب تاني، عشان اشوف ان السوستة بتاعتي كده ايه هتركب ازاي. معلش هو السواريه فيه شوية لفة كده، بس ان شاء الله واحدة واحدة ايدك هتاخد عليه ومش هيبقى فيه اي مشاكل. بقفل السوستة كده عشان اشوف هتعدلي ايه السوستة معاكي فين. ثواني طيب، انا ركبت خلاص الجزء الجهة اللي هي الناحية ديت، ايا كان هي ليكو شمال او يمين، انا ركبتها خلاص. ودي ايه انا قفلتها كده. طيب عشان تركبي الجزء التاني، لو انت حاسه ان ممكن برضو يحصل لخبطه معاكي بتعملي ايه؟ مبدئيا كده ان هي على الوش اهي، دي بتتجاب كده ماشي. طب هنجيبها كده، نقوم فاتحين السوسته. اولا ممكن تاخدي علامات الاول، تاخدي علامات الاول. انا اهو تاخرت برضو الجزء اللي هو ورا اهو، وادي الجزء الوش والبطانه اللي تحتيه انا مثبتاهم، والظهر اهو اللي هو الجزء الثالث ده ورا خالص اهو. ببدا ان انا افتح السوسته، وباخد بالي وانا بفتحها ان انا اشوف اتجاهها مظبوط معايا ازاي عشان خاطر ما ايه ما تلخبطش. واقوم اهو اهي السوسته اهي عدل اهي اهي، انا بقوم عامله كده واقوم قلبها كده. ماشي، وقوم ظبطاها زي التانية بالظبط. طيب حاسه انك انت ممكن يحصل لخبطه، طب بوس كده دبابيس كده وايه وظبطي الدنيا معاكي. ماشي، معلش دوت مش صريح الفستان عشان خاطر فيه اللي هي الشراشيب البيض دي، لازم تكوني واخده بالك جدا لو انت بتشتغلي بالخامه دي. عايزه تكمليها كمليها، مش عايزه تكمليها بتبداي ان انت بقى تجيبي كده الايه
اتجاه اتجاه الدواسه عندك، وتقومي شغاله كده عليها. بسم الله، انا كده كده مثبته القماش فمش قلقانه من حاجه. واقوم منزله الدواس كده، وابدا ان انا ايه انزل الابره واشتغل. انا قلت لكم ان انا شغاله على غرزه 5، المقاس بتاعها 5، عشان خاطر لو في اي غلط تقومي فكه كده من كده. بقى انا ايه ركبت السوسته، هوريكم ازاي برضو بتقفلوا بقى الجزء الظهر اللي ورا ده عليها. بسم الله، لما بيكون في شراشيب قرب السوسته كده بتقصقصوها بالراحه خالص عشان ما تبوظش الدنيا معاكم. كده خلاص بعد ما ركبت السوسته اهي ماشي. طيب انا الجزء اللي ورا ده بعمل ايه بقى؟ انا بشتغل على نظافه، بفتح كده تاني اللي انا عملته اهو، واقوم عامله ايه بقى، فاتحه اهو خالص، اقوم جايبه الجزء ده كده اهو، هخيطه مع ايه، هخيطه مع السوسته، فاهمين؟ هخيطه الخياطه اللي انا خيطتها هنا اهي، اقوم جايبه دي كده، واقوم ايه، واقوم ظابطه ده كده، واقوم خيطاه مع السوسته. في المرحلة دي بقى ممكن اضيق الغرزة، يعني ممكن الغرزة اللي انا موسعاها دي لا اضيقها، طالما خلاص اتأكدت ان السوستة عندي مظبوطة.
ان انا هلف كده واخد ايه الغرزه اللي انا كنت سايباها دي. بسم الله. اهي واقلب بقى كده. طبعا انا دي بقصها بس بعد ما بتاكد ان انا ايه الدنيا مظبوطه معايا. وادي السوسته بتبقى متقفله معايا، بصوا مفيش اي حاجه هي ظاهره خالص. نعمل الجزء الثاني برضو. طيب اهو الوش، اهو السوسته اهي على الوش ماشي. انا ببدا افردها اكني ركبتها، لسه مركباها ما عدلتهاش اهي. تمام. وبجيب ده كده اهو واقوم قلبه كده وابدا ان انا ايه اقفلها على الخياطه اللي انا عاملاها اكني بركب السوسته من اول وجديد. بس باخد الغرزه اللي انا برضو سايباها من فوق واقوم قلبه كده اهو. ويبقى كده الجزء اهو خلص اهو من الظهر. بصوا هقلب لكم بقى الشغل من جوه اهو. بصوا الظهر عامله ازاي، ظهر السوسته نظيف خالص ازاي، مفيش حاجه.